شباب، اليوم أعرفكم على أجمل 2 أرافيل حلوات جميلات، واحد أرفلي واحد تار. الفحل أرفلي والنثية تار. وأهلا شباب، هذني هذا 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 الارفلي بكعكولة، بوردة وكعكولة مع الحجة وخر حسون. وهذا أصغر مطيرش بالعالم وخر حسون. هذا أرفلي كعكولة وردة وكعكولة. هاي نثية تارة، نثية تارة أشعل بأحمر. هاي عمرها والله عمرها 2 سنين. شوفوها بعد فارقة صغيرونة تويص، بس هي هسه خطية ما تويص، ما تشبيه. هذا أحسن زوج بالعالم كله، تار وأرفلي. شباب هذا البرج عندي، هذا وخر حسن. هذا البرج عندي، هذا البرج صار له 30 سنة أسوي بيه. وهذني الأرافيل وردة وكعكولة، وهذا تار. يلا شباب، في امان الله.